هذا message لصحاب الجمله، راه ما يمكنش تجيب influenceur يبارطاجي الاثمنه ديال البرودويات اللي كتبيع بالجمله. اول حاجه، الناس المتتبعين كلشي كيشوف هذاك ال produit وكلشي كيعرف الثمن ديالو. automatiquement في التقسيط حكمتي عليه بالاعدام هذاك ال produit. وزائد ان الناس ما كتفرقش ما بين premier choix، deuxième choix و troisième choix. لهذا السبب، الا كنتي انت كتستورد السلعة وكتبارطاجي الاثمنه ديالها en plein public، فانت كتحكم على داك ال produit ديالك بالفشل، وبالتالي حتى داك الخروج ديالو ما غاديش يبقى. ما الناس ما غاديش يميز premier choix، deuxième choix، troisième choix. غادي يشوف الثمن. الوقيته اللي غادي يمشي عند الناس ديال التقسيط باش يشريه، automatiquement غادي يجيه الثمن بزاف. الوقيته اللي غادي يبغي يربح مع السيد 20 درهم، 30 درهم، غيقول لي لا، راه داير غير القد والقد، فهمتي؟ يعني الاباطره ديال الجملة راه ما كيبارطاجيوش الاثمنه ديال الجملة الا مع ال client ديالهم في الواتساب ولا فاش كيجيو عندهم المحلات. علاش؟ باش هذاك المنتج كيبقى خدام فيه، هذاك المنتج كيبقى حافظ على القيمة الحقيقية ديالو، وبالتالي بزاف ديال الناس كيشريو وكيتنفعوا منه. انت كتربح فيه، وهذاك الناس اللي كيشريو بالتقسيط حتى هما كيربحوا فيه وكيوليو دائما كيجيو لعندك. الا كنتي كتبارطاجي الاثمنه ديال الجمله، automatiquement هذاك المنتج كيولي معروف الثمن ديالو. انا علاش غادي كواحد عنده محل ديال التقسيط، علاش غادي نجي نشري من عندك؟ علاش؟ انت كتبيعو بالجملة ب 100 درهم، انت بارطاجيتي ب 100 درهم مثلا، ناخذ 10 الكرتونات غتنقص ليا 5 دراهم مثلا، 95 درهم. هو واحد كيقول لهم اقل ثمن، اقل ثمن في السوق، يعني قل من ثمن الجمله. كيقول لهم بصريح العبارة في محلات التقسيط اقل ثمن في السوق، وكيقول لهم هذاك ال produit قل من الثمن ديال الجمله. يعني هو كيبيعو ب 100 درهم، ما سوقوش، هو باغي يربح، ما بغيش يربح، باغي يدير faillite، حنا ما شغلناش. هذاك ال produit مشى صافي، حكمتي عليه. اول حاجة بارطاجيتي الاثمنه ديال الجمله، او لا جا عندك influenceur عطيتيه الثمن ديال الجمله، partagé، كلشي شافو. هذاك ال produit ما بقاش، يعني ولا تحرق، ما بقاش صالح للبيع. قليل الناس اللي غياخذوا عندك، الا اللي محتاج واقف عليه ولا عنده شي client ديال هذاك ال produit، الا كنتي طبعا جايب شي qualité مزيانه. وهذاك المحل ديال التقسيط اللي شرا من عندك حتى هو، جيب انت فيه 100 كوليه، خدا من عندك 10 الكوليات ولا خمسة الكوليات، دير ليه حتى هو اقل ثمن من الجمله. ما بغيش يربح، باغي يزيد غير المشاهدات، صافي، ها هو داك ال produit تحرق وانت قتلتيه في السوق. وكتبقى au lieu غادي تجيب برودويات وتبقى خدام فيهم على طول العام، المدة ديالو انه يبقى خدام معاك على طول العام، وتجيبو تستوردو مرة وجوج وثلاثة واربعه، صافي، وليتي نتايا شديتيه تقلتيه. كنتيش غادي تبيع بهذيك الوتيره. غير الا رجعتو غير شويه، الناس القدام ديال الجملة والناس الاباطره ديال البيع والشراء اللي كيعرفوا البيع والشراء على حقه وطريقه، راه ما كيبارطاجيش الاثمنه ديال الجملة حتى كيتاكد منك انت انك client وانك انت عندك محل ولا كتشيفري ولا كتبيع les produits بواحد القيمة وكتعزز هذاك ال produit ديالك. يعني حتى كيتاكد منك، ماشي كيقول ال produit en plein public، كلشي كيشوفو، كلشي ولا عارفو، هذاك ال produit صافي تحرق. الله يجازيكم بخير، حاولوا ما امكن تداركوا الموقف، راه الامر راه خطير جدا. الوقيته اللي كتشارك المنتج ديالك الثمن ديالو بالجمله، راه صافي حكمتي عليه. اما صحاب التقسيط راه كاع ما نهضر عليهم، اللي كيعرف يخدم راه كيخدم، اللي ما كيعرفش يخدم راه automatiquement راه ما غاديش يعجبو الحال.